شوفوا لي الجديد، ما شاء الله، الجديد في الفران. La plupart سولوني على الفران اللي كاين عند ازاهوم، ولكن يكون فيه ثمن solde، يعني يكون فيه remise، يكون فيه تخفيض، ولكن تكون ال qualité ديالو زوينه. بغيت ن partager معكم هذا غير الاول، غادي ن partager هم معكم كاملين ان شاء الله. ديال فينيزيا، ما شاء الله، ديال تركيا، la marque جميلة ما شاء الله. فران على حقه وطريقه، وحنا على مقربة شهر الغفران، الشهر الكريم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمتنيتو. عارفين تبارك الله المغاربة عزيز عليهم التاويل، يعني الفران، يعني في اي دار مغربية كنبغيو شهيوات شحال من حاجه. و bien sûr كاين هذا ديال فينيزيا، فيه واحد الثمن خيالي وقلت ن partager ه معاكم. ومن الداخل ما شاء الله، انا غادي نوريكم من الداخل.